زي بطوله كاس العالم للانديه. وطبعا دخل في صفقه مع محمد شكري باك شمال سيراميكا كليوباترا، اللاعب بيقدم مستوى خرافي، لكن الصفقه متوقفه على موافقه علي ماهر. علي ماهر بيتشرط ان هو على اداره كليوباترا انا عايز بديل زي ده. في مين بديله؟ في محمد حمدي وكريم حافظ في بيراميدز. طب هل بيراميدز هيسيب اللعيبه دي؟ مش ممكن ابدا، بيراميدز مش هيسيب اللعيبه دي بالسهل. لكن الاهلي شغال بقوه على محمد شكري. ومحمد شكري يا جماعه لعيب يعني خفيف، سنه صغير، فهيفيد الاهلي لسنوات في الحته دي. وبالمناسبه هو كان من ناشئين الاهلي اصلا. ده بالنسبه لصفقات النادي الاهلي لحد دلوقتي، خاصه محمد شكري. وانا اتمنى محمد شكري لو لعيب كويس جدا على فكره يا جماعه. نروح طبعا لنادي الزمالك وقصه حسام عبد المجيد والعروض اللي جايه لحسام عبد المجيد. يا جماعه حسام عبد المجيد كان جاله عروض من بلجيكا وعروض من سيسكا موسكو الروسي، وفي عرض تاني من نادي برضه في روسيا لكن مش فاكر اسمه ايه بصراحه. لكن حسام عبد المجيد يا جماعه من السنه اللي فاتت عايز يمشي، لكن اداره الزمالك متخوفه ليه؟ ان هو حته الكوبري وعلى الاهلي وبتاع. انتوا عارفين الحته دي يا عم، تبيع اللاعب وتستفاد منه. وبعدين انا نفسي اعرف يا عم، شفت محمد صلاح؟ عائله محمد صلاح دي لو موجوده في معظم اللعيبه في مصر يا جماعه هيكون عندنا لعيبه كتير قوي بره. ادي الفرصه للاعب، خليه يحترف. سيبك بقى من حته الكباري وحته اللعيبه، هو كل واحد حر. استفاد منه بدل ما يحصل لك زي ما حصل مع زيزو. ده كلامي طبعا لمسؤول الزمالك، ده خاصه بخصوص حسام عبد المجيد، لعيب كبير.